السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة المطبخ الجزائري. إذا كنتوا تشوفوا القناة لأول مرة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس به يوصلكم جديدي، وإن شاء الله تعجبكم القناة وتستفادوا منها. اليوم جبت لكم وصفة اللحم مفور، راح تكون النكهة تاعو بإكليل الجبل مع تتبيلة رائعة جدا، وراح نرافقه بالبرغل. نبداو بالمقادير. لهنا عندي قطع تاع لحم، لهنا القطع حسب أفراد العائلة والقطعة اللي تفضلوها. مع النوز نصف ملعقة تابل، 3 فصوص ثوم مربيين، نصف ملعقة ملح، ولهنا راح نستعمل حبة تاع بصل الأخضر قطعتها إلى قطع، وكمية من إكليل الجبل والمعنوس. نبداو بطريقة التحضير. لهنا نحط اللحم على جنب ونجيب ريسيبيون. لهنا في هذه الريسيبيون نحطو كمية المعنوس، لهنا تقريبا 2 ملاعق يكونوا ملاية. إكليل الجبل هذه الكمية بركة تكفي، لازم كل المكونات نحطوها في الريسيبيون. كمية التابل، لهنا التتبيلة راح نستعملها مانيش نكثر لي زيبيس. الثوم راح نستعمل 3 فصوص يكونوا كبار مربيين، ولهنا البصل هذا استعملت حبة واحدة، وتقدروا تستعملوا حتى البصل الاخر الاحمر تقطعوه الى قطع. كمية الملح، شوفوا تقريبا الكمية اللي استعملتها. نضيفوا الفلفل الاسود، لهنا الكمية تقريبا نصف ملعقة، ديال كمية تكون مليحة. هذه التتبيلة تجي بزاف هايلة في اللحم. لهنا راني دايره طريقه اخرى تاع اللحم المفور في القناه، حطيت فيه لي زيبيس اخرين، درك نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. شوفوا الوصفه وقولوا لي رايكم فيها. بعد ما تكملوا كميه الفلفل الاسود نضيفوا 2 ملاعق تاع زيت. راح نستعمل هذه الملعقه. لهنا تحبوا التوابل كامل، لازم كي ديروا هذه المكونات تحركوهم على الاول مليح باه ينسجموا، باش تحكموا تضيفوا القطع تاع اللحم. هذه الوصفه تقدروا ديروها في عيد الاضحى المبارك، يكون عندكم اللحم بزاف وتقدروا ديروها. لهنا الخليط راهو انسجم، درك نجيب القطع تاع اللحم. لهنا قلت لكم القطعه خيروا اي قطعه انتم تفضلوها، والعدد تاع القطع حسب افراد العائله. لهنا راح نستعمل ايدي باش تدخل كامل التتبيله في اللحم. هذه القطع كديروهم في هذه التتبيله ماذا بكم خليهم على الاقل مده ساعه ولا 2 سوايع يرتاحوا ويشربوا هذه التتبيله باش يجي بنين. وتقدروا انتم ايضا تستعملوا في الليل ديروا هذه التتبيله في اللحم وتخلوه يبات، ويوم غدوه ديروه في الالمنيوم وتفوروه. لهنا كل واحد واش يفضل. انا نكمل كامل اللحم اللي عندي نديرو التتبيله مليح ونخليه يتشرب في غرضه. راح نرافق اللحم المفروم بالبرغل. لهنا في هذه الكسرونه حطيت حبه تاع بصل تكون كبيره، قطعتها الى قطع تكون صغيره. راح نضيف لها 3 ملاعق تاع زيت. لهنا راح نديرو صوص روج نضيفوا لها. لهنا كي عندنا مطيبين باللحم راح يكون لحم مفور، راح نستعمل غير العظم تاع صدر الدجاج باش يعطينا بنه. درك راح نحطها على النار يتقلى البصل، وهذه القطعه اللي درناه قلت لكم راح نستعمل غير العظم تاع صدر الدجاج باش يعطينا بنه لاصوص. لهنا اللحم راهو شرب هذيك التتبيله، درك نحطو على جنب. نجيب الالمنيوم وغلاف شفاف ونحكم نحط القطعه تاع اللحم بالطريقه هذه، نعاود نغلق عليها. لهنا كيما نعرفوا انه الالمنيوم مضر بالصحه، لذا نستعملوا هذا الورق راح يساعدنا بزاف، ونغلق عليها بالطريقه هذه. طريقه سهله وبسيطه. نزيد معكم واحده اخرى، نزيد نحط القطعه هذه ونغلفها مليح. لهنا لازم تتغلف مليح باش باكا كي تحطوها تفور تطيب لكم، ونحكم نغلف بالالمنيوم. نكمل كامل القطع بنفس الطريقه. بعد ما غلفت كامل القطع حطيتهم في الالمنيوم، درك نحطوهم في كسكاس ونحطوهم يفوروا. لهنا المده ما تقدروش تتقيدوا بالمده تاع ساعه ولا ساعتين، خاطرش كل واحد واللحم تاعو. كاين اللحم اللي يطيب في سافيسه، وكاين اللي يدي مده تاع طياب. هو اللحم تاعي تاع نهار اليوم يدي من ساعه ونص حتى ل2 سوايع. درك نحطو يطيب ونرجعو نكملوا باقي الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم. بعد ما تشوفوا البصل تقلى مليح، نحكموا نديروا الفلفل الاسود كميه تقريبا نصف ملعقه تكون صغيره. نضيفوا عليها كميه الملح، لازم لهنا تخلوا البصل يتقلى مليح باش يعطيكم بنه للطبق تاعكم. نبدو نتبلو، نديروا كميه قليله من الكركم، ما نكثروش بزاف، غير انه كيعاد مفيد للصحه نحكموا نديروه في الاطباق تاعنا. نزيدوا كميه الزنجبيل. لهنا من كل تابل نقدروا نقولوا راح نستعملوا نصف ملعقه. نضيفوا كميه التابل، نضيفوا كميه من الطماطم المصبره. لهنا لازم الطماطم ديما تحطوها تتقلى من الاول. في هذا الطبق تعطي بنه بزاف هايله. ولهنا اللحم هذا تقدروا تقدموه حتى مع الروز بالشعيريه.
كيف راني دايرتها في القناة، بس حضرتها مع الدجاج رولي. درك نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. نحطوا الكميه هذه تاع الثوم اللي هنا اللي حطيته حب، خاطرش الباكا حنصفي لاصوص، على كذا ما حبيتش نغطيه ونخليها تتقلى مليح. والباكا كي تتقلى نمرقها بالماء السخون ونخليها حتى يطيب ونرجعوا نكملوا باقي الوصفه. لهنا راهو تقلى مليح، نحكم نضيف ليه الماء السخون. لهنا ديما تعودوا انكم تمرقوا المرق تاعكم بالماء السخون باش الباكا الماكله تاعكم ما تجيش صامته. لهنا نضيف راس تاع لفت وراس تاع جزر. لهنا الباكا راني راح نصفي لاصوص تاعي، راني غير ضفتهم باش يمدوا نكهه للمرق وفي نفس الوقت نزيدوا القيمه الغذائيه والقرنت. ولهنا تحبوا تستعملوا الفلفل هذا الحار ولا ما تحبوش، لهنا كل واحد والرغبه تاعو. درك راح نغطاها ونخليها تطيب ونرجعوا نكملوا الوصفه. لاصوص راهو طاب. كي طاب نحيته من الكسرونه وصفيته في الكسكاس، تحصلت على النتيجه هذه. درك نحطه على جنب. فيما يخص البرغل هذا هو الشكل تاعو، شوفوا الشكل تاعو كيفاه يكون. هذا راهو متوفر في الجزائر، شريته من الجزائر وراهو كاين في الاسواق باثمان معقوله. لهنا حطيته على جنب. عبرت كاس كامل، لهنا الكميه حسب افراد العائله. عمرت كاس كامل، حكمت حطيته في الماء، شمخته والباكا صفيته حطيته لهنا. شوفوا النتيجه اللي تحصلوا عليها. لهنا راهو مصفي. نبداو بطريقه التحضير. نجيبو كسرونه، نحكم نحط فيها 2 ملاعق تاع زيت. لهنا ما نكثروش الزيت، نديرو الملعقه الاولى ونضيف الملعقه الثانيه. نفرغ عليها هذا البرغل اللي غسلناه وصفيناه. درك راح نحطه فوق النار نقليه شويه، لازم يتقلى فيه هذا الزيت ونرجع نوري لكم شكله كيف يكون. هذا هو الشكل تاعو بعد ما تحمصوه. لهنا كي تحمصوه ما تفوتوش مده دقيقتين. هذا هو الشكل تاعو بعد ما تحمص. في هذه المرحله راح نضيف عليه الصلصه. هذه الصلصه قبل ما تحطوها نحركوها باش نتاكدوا انه المكونات كامل منسجمين، ونحطوا نصف الكميه. لهنا ليه ما حطيتش الكميه كامل؟ لهنا تخافوا انه المبتدئات تخافوا انها تطيب لكم باكي يعجن لكم ويجي الشكل تاعو ماهوش مليح. درك راح نحطه فوق النار ونغطيه. النار تاعو تكون هاديه بزاف، ما تكونش قويه، ونخلوه حتى يطيب. بعد ما ينشف اذا شفتوه ذقتوه وجيتوه مازال، تكملوا الكميه اللي مازالت تاع لاصوص. بصح كي تضيفوا الكميه تاع لاصوص ضيفوا بالكميات قليله حتى تتاكدوا انه طاب. بعد ما تكملوا تحطوا الدفعه الاولى تاع لاصوص. لهنا ليه ما حطيتش الدفعه كامله، خاطرش كي طيب لاصوص فيه بزاف يعجن ويجي شكله ماهوش مليح وماهوش بنين. درك راح نحطه على نار هاديه يطيب. كي تشوفوه بعد ما يتشرب هذه الصلصه، اذا ذقتوه وجيتوه مازال ضيفوا الكميه هذه على دفعات ونشوفوه طاب. تحبسوا الكميه هذه ما تكملوهاش. وصفتنا نهار اليوم راهي واجده. اللحم بنكهه اكليل الجبل مفور. شوفوا كي طاب والشكل تاعو بزاف هايل وبنين في نفس الوقت. الخطوات سهله وبسيطه. المده تاع الطهي تاعو تتراوح ما بين ساعه ونصف لساعتين كل وحده، واللحم تاعها رافقته مع البرغل بلا صوص حمراء. شوفوا الشكل تاعو، تبعوا برك الخطوات اكيد راح تنجحوا فيه. واخترت هذه الطريقه في التزيين. رافقته مع السلطه كانت بسيطه وفي متناول الجميع. والشربات هذه راني خاتمتها من قبل في القناه، درك نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. نفس الشيء تحبوا ترفقوا اللحم تاعكم بالرز بالشعريه، راني ديرتها في القناه، درك نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. ان شاء الله وصفاتنا نهار اليوم تكون عجبتكم وتجربوها وتقولوا لي رايكم في لي كومونتير. ما تنساش تبارطاجيو الوصفه هذه عبر جميع مواقع التواصل الاجتماعي وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.